السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معانا كيا سيدونا. شنو مشكلة الكيا سيدونا؟ مشكلة الكيا سيدونا تقعد 5 دقائق 10 دقائق السيارة وتبدأ على طول تفلتش، تشك، تبدأ تفلتش. باهي، فدرنا كمبيوتر، لقينا مجموعة مشاكل، درت لها software، ولعت السيارة. أول ما بدأت تفلتش على طول أعطتني شمعة الكربون، مع العلم بأن في الكشف الأول ما بدتش تعطيني شمعة كربون. باهي، ففصلنا شمعة الكربون. السيارة في الوقت الحالي تبارك الرحمن. الحل متاعه انه هو ياخذ يغير شمعة كربون، مع العلم بأنه كشف مرتين فيما سبق، كل واحد يقول له حاجة. واحد لنين خلاه يخسر حكة الكربون الأمامية، خده كسرها ولوحها مرة واحدة. فالحمد لله مشكلتك كلها كانت على شمعة كربون، تغيير شمعة كربون مشت الامور عسل. توا لها السيارة قريب نص ساعة تو والعه. طلعت شلشت بها حتى التشليش. باهي، وزركت قوماتها، الله يبارك، ملاح ملاح قوماتها يا معلم. فالسيارة تبارك الرحمن لا تفلتيش لا حتى حاجة، انتهت المشكلة وتنتهي بشكل الصحيح لما يغير شمعة الكربون بإذن الله تعالى باش تتعدل صرفية البنزين. نقول لكم طبعا قبل ما نقولوا، فهو أي شيء يا شباب، أي شيء رانا احنا بتوفيق من الله عز وجل، ما هيش فلاحة مني ولا من غيري. فأي حد راهو ربك يسخر له الحال وتتعدل، هو تسخير من ربي، ما هيش فلاحة من أي شخص. نقول لكم يصلي يربح، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.